Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Now we come to a very critical subject actually concerning the Quran, which is ahruf of the Quran. In English they call them the moods or dialects of the Quran. As we know from when we wanted to come to or to define or to approach some new term, we actually define it linguistically, then from the terminology point of view or the linguistic point of view. The way harf, it comes min harafa, a letter or a word, harf, a letter or a word, or the border, harf. This is the end of something, harf. Also to swerve from the truth or distort. زي ما نقول ويحرفون الكلمة عن مواضعه. يحرفون جاي من حرف برضه. ومن الناس من يعبد الله على حرف، يعني في نهاية الطريق اللي بين الكفر والإيمان. فيبقى إيه هو يعني أدعى إنه يخش في الكفر على طول لو حصلت له أي حاجة. وهكذا. طيب التعريف بقى اللي هو الايزي خالص اللي احنا بنسميه تذكره، اللي هو حرف the أحرف are the various ways that the verses of the Quran are read. I read that the verses of the Quran in a certain way. So every way is called the harf. So when I read a verse in a certain way, this is called the harf. And read it in another way, this is called harf. So the ahruf are the various ways that the verses of the Quran are read. Every variation of a word in the Quran is said to be a harf. طيب الحقيقة يعني number of the ahruf of the Quran. على فكرة جزء من مشكلة هذا الموضوع، مش عايز اقول صعوبته لان الحقيقه هو مستخدم استخدام سيء ضد الاسلام، انه لم يرد الينا من عهد النبي صلى الله عليه وسلم ولا من عهد الصحابه تعريف محدد بمعنى كلمه حرف. فعشان كده هتشوفوا انه ايه، ان كلمه احرف الحقيقه تطوع العلماء باعطاء تفسيرات كثيره يعني. طيب المهم الاول نشوف ايه عدد الاحرف اللي هي ايه اللي هي جاءت في القران. كل الاحاديث الصحيحه التي جاءت في هذا الموضوع، في 21 صحابي رووا حديث الاحرف، والروايات كلها بتقول ان الاحرف هي 7 احرف. انزل القران على 7 احرف فايما حرف قراتم به فهو حسبه او هو كفايه يعني، هو صحيح. ده ان احنا نستخلصه من كل الاحاديث بتاعت احرف القران. فيبقى احرف القران هي عباره عن 7 احرف. اي حرف جاء قرأ به الانسان يكفيه. انا عايزكم تاخدوا بالكم من النقطه دي عشان هترتب عليها في قول اخر، ان احرف القران الكريم ليست متكاملة وإنما يغني بعضها عن بعض. فالجماعة اللي بيقولوا إنها متكاملة لا، ليه؟ وإلا كان الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول فأيما حرف قرأت به فهو حسبه أو هو كفاية. يبقى إذا المسألة مسألة إن إيه؟ إن كل حرف قائم بذاته يغني عن الحرف الآخر. اتفضل. 7 أحرف 7 طرق للقراءة. ايوه هي 7 طرق للقراءة. غير علم القراءات؟ لا احنا هنعرف ان علم القراءات، ومع الاسف الشديد ما كانش فيه الوقت ان احنا ناخد الشابتر الخاص بيه، ان علم القراءات هو جزء من الاحرف. يعني ايه؟ يعني القراءات شكلت جزءا من الاحرف. ده اقصى ما نستطيع. بمعنى ايه؟ بمعنى ان الاحرف هي العام والقراءات هي الخاص. القراءات جزء من الاحرف. خطوه خطوه واحنا هنشوف هناتي الى هذا ان شاء الله. فاذا كل ما نستطيع ان نستخلصه من عدد الاحرف
الاحاديث الصحيحه انها 7 احرف. كويس قوي. الوقائع التي حدثت وهي مشهوره جدا في مساله ايجاد حروف القران الكريم، عمر بن الخطاب narrated انه سمع مين؟ سمع هشام بن حكيم يقرا سوره الفرقان. خدوا بالكم. I was sitting in the masjid when I heard Hisham ibn Hakim recite Surah Al-Furqan. I was almost about to jump on him in his prayer. لكنه انتظر حتى انتظر خلص الحكيم هشام بن حكيم خلص الصلاة. فجبذه قال له ايه؟ انت بتقرا القرآن ده ازاي؟ السورة دي بتقراها ازاي؟ هذا على غير ما أقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال له هكذا أقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال له طب تعالى بقى معايا. راحوا للنبي صلى الله عليه وسلم قال له استنى اقرأ يا هشام. فقرأ سورة الفرقان. الرسول صلى الله عليه وسلم قال ايه؟ هكذا انزلت. ثم اقرأ لعمر. عمر بن الخطاب بقى ايه؟ هكذا انزلت يعني اللي عندي انا خطأ. قرأ قال له هكذا انزلت. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم واحد وعلم الاثنين دول قراءات مختلفة. وعلم أكثر من الاثنين دول قراءات مختلفة. إن أنزل وبعدين عقب بذلك أنزل القرآن على 7 أحرف فأيما أهم. Indeed, the Quran has been revealed in 7 different أحرف. So recite whichever one is easy for you. فاقرأوا منهم ما تيسر. أبي بن كعب حصل معاه الحكاية دي. إيه بقى؟ وإحنا عارفين إن أبي بن كعب ده كان من عظماء القرآن. يعني الصحابي له باع في القرآن ومن ال5 تقريبا اللي ختموا القرآن من الصحابة. الأخبار بتقول إن هم 5 تقريبا ختموا القرآن يعني. بس أعتقد إنه بعد كده في أجيال التابعين هناك من ختم القرآن كثيرا جدا يعني. ده الصحابة طبعا لأنه كانوا يعني بياخدوا 10 آيات يحفظوها ويشوفوا ما فيها من علم ثم يطبقوها. عشان كده سيدنا عمر بن الخطاب أخذ 8 سنوات في حفظ سورة البقرة. 8 سنوات. 10 آيات لا يتجاوزها. وده الحديث اللي هو المعروف جدا. حدثنا عن أبي عمر السلمي تقريبا. حدثنا الذين كانوا يقرؤون القرآن زي عثمان بن عفان وغيره أنهم كانوا لا يتجاوزون 10 آيات. لا يتجاوزون 10 آيات حتى يحفظوها ويعرفوا ما فيها من علم ثم يطبقوها أو يعلموها للناس. قال فأخذنا بذلك القرآن والعلم والعمل. القرآن يعني حفظه والعلم به كل تفسيره ثم العمل التطبيق بقى. طيب فهنا أبي بن كعب بيقول إيه؟ بيقول يعني I heard 2 people reciting the Quran in a manner different from that the Prophet had learned. From what he had learned هو نفسه. After some discussion, both parties went to the Prophet. راحوا للنبي صلى الله عليه وسلم. شوف المشكلة مثلت إيه؟ فقال له هكذا قال برضه للناس ديت الاثنين دولت اقرأوا. فقرأوا فقال هكذا أنزلت. وقال لأبي اقرأ. فقرأ قال له هكذا أنزلت. حتى إنه أبي بيقول بصراحة شديدة جدا إنه حدث لي من الشك ما لم يكن عندي قبل أن أدخل الإسلام. شك الله ده إيه ده؟ القرآن بالثابت مش واحد يعني العملية فيها قولان وهو مش فاهم طبعا إن لا مش قولان ده كل قراءة منهم بتحل محل الأخرى تماما. فالرسول صلى الله عليه وسلم نبي شاف ما فيه من تردد ومن confusion ضرب على صدره وقال وانزل القرآن على 7 أحرف خذ منها ما تيسر لك. أبي بن كعب narrates
that once the Prophet met Jibril and said, "Oh Jibril, I have been sent to an illiterate nation." شوفوا بقى الحكمة في هذه الأحرف. Among them are old and young, men and women, and those who have never read any writing. Jibril answered him, "O Muhammad, the Quran has been revealed in 7 أحرف عشان يساعد هؤلاء الناس." في روايات أخرى بتقول إيه؟ أنا طلبت من الله سبحانه وتعالى أن يكون القرآن على حرفين. جبريل قالوا إن الله يقرأكم القرآن على حرف فاستزدت، فقال له على حرفين فاستزدت. النبي صلى الله عليه وسلم هو اللي يستزيد. ليه؟ لأنه عارف إن العرب مختلفين في اللهجات وفي القراءات وفي ده وفي ده وفي ده. إنها تكون على 7 أحرف ده هيكون مدعاة للتيسير لحفظه بشكل كبير جدا. طيب في حاجة يا دكتور بقى، يعني معنى كده إن سيدنا جبريل لما كان بينزل على الرسول صلى الله عليه وسلم بالقرآن كان بينزل عليه 7 مرات بالآية الواحدة؟ كان بيعلمه الأحرف كلها، لا مش 7 مرات. كان يقرئه الآية بقراءتها المختلفة. واخد بالك إزاي؟ القراءات المختلفة يقرئه إياه. يعني مثلا يقرأوا الآية اللي هي عندنا احنا بقى دلوقتي ورش وحفص. لا دي اسمها قراءات. دي قراءات مش الأحرف. يقرئوا الآية بالأحرف بتاعتها. احنا قلنا إن القراءات طلعت من الأحرف. القراءات طلعت من الأحرف. المهم what is meant by the أحرف of the Quran؟ طبعا لما نفصص بقى ونحلل لازم نفهم خصائص معينة لابد منها علشان نفهم إن إيه يعني إيه أحرف القرآن. أولاً the different أحرف are all directly from Allah and not from the companions. طبعاً لو قلنا إنها من الcompanions تبقى مصيبة، لأن معنى كده إن في بشر اشترك في وضع القرآن. Each one had been taught directly from the Prophet who was inspired by Allah. This is why the Prophet said to each one of the ahruf recited by Umar and Hisham, it was revealed this way. Revealed this way. وعلى فكرة كان الرسول صلى الله عليه وسلم ممكن يقرأ للصحابي معين بحرف واحد. ليه؟ لأنه يرى أن هذا الحرف سيكون سهلا عليه في تذكره وفي حفظه، أو على حسب قابلته أو الفرقة الجماعة بتاعته لهجتها إيه أو الأريح لها إيه. كنا نعرف كده برضه من دراسة لهجات العرب إن في قبائل يقول لك فيها كشكشة في الكلام بتاعها، تدخل الشين في كل حاجة. ده نوع من فكونه يقبل ده الكلام دوت، يقبل الحته دي ويعتبرها حرف، ده تسهيل على هذه القبيله لانه ما يعرفوش يتكلموا غير كده. وفي قبيله ثانيه تحط السين في كل حاجه. ده تسهيل برضه على احنا ماشيين فيها واحده علشان نفهم هذا الموضوع. The reason the prophet requested من ضمن الخصائص ده the reason the prophet requested the number of ahruf to be increased was to make the memorization and the recitation of the Quran easier to his ummah. وeasier ازاي؟ إلا إذا كان كل قبيلة أو كل جماعة من الناس لهم لهجة معينة، لهم طريقة معينة في الكلام كذا كذا كذا، ينزل القرآن مطابقا لكلامه. كويس. The Prophet used to teach the different ahruf to different companions, depending on the condition and situation of that companion. It can be assumed that the Prophet chose the particular harf to recite to a companion, depending on which one would be the easiest for the particular companion to memorize. إيه الحرف اللي هو ممكن يقرأ بيه أحسن؟ The Prophet didn't teach all the ahruf to all the companions. عشان كده كنا بنفاجئ بإيه؟ سيدنا عمر بن الخطاب يسمع سورة فاطر من هشام بن حكيم يقول له لا تعالى إيه
الى اللي انت بتقراه ده، ويلبثه ويوديه للرسول صلى الله عليه وسلم يقول له هكذا انزل، غير بقى الايه اللي علمها له. فعلم هشام بن حكيم بطريقه او بحرف، وعلم عمر بن الخطاب بحرف اخر. رابع حاجه بقى من الخصائص، the differences between these أحرف were not so great as to prevent recognition of what was being recited. ما اقدرش اقول مثلا ايه ان الاحرف دي كانت مختلفه تماما بحيث انها ايه انها طلعت لي سوره الفرقان مثلا ولا سوره فاطر صوره ثانيه، لا ما اقولش كده. لا لكن ايه، لكن اقول انه في تغيير صحيح، بس التغيير في ايه؟ في 3 4 آيات 5 آيات، آيات معينه قرأت بطريقه معينه، لكن السياق العام صلب الصوره موجود هو. ماشي كده؟ طيب each one of these أحرف is complete. يعني هي الأحرف يعني التغيير فيها مثلا تغيير في مثلا يعلمون وتعلمين، صح ولا لا؟ ده من ضمن اللي اقترحوا العلماء في اختلاف الأحرف. إنه مثلا إيه يعلمون وتعلمون، وكمان إيه وكمان التقديم والتأخير. الذين قاتلوا وقتلوا، قتلوا وقاتلوا. احنا جايين لا لسه جاي لسه. Each one of the أحرف is complete in and of itself. دي مهمة للغاية. ليه؟ لأنه لو قلت إن كل حرف محتاج إلى الأحرف الأخرى، يبقى الرسول صلى الله عليه وسلم ما علمش الصحابي بقى إيه السورة صح أو القرآن صح. واخدين بالكم إزاي؟ كل حرف هو قائم بذاته يغني عن الآخرين. The proof for this is the statement of the Prophet, so whichever one of them they recite, they are correct. فأيما حرف قرأت به فهو صحيح. This is not to say that the أحرف don't complement one another in meaning, but rather that the recitation of the Quran in one حرف is sufficient. The recitation in one حرف is sufficient. لا تتكامل بعضها مع بعض. مفيش كل حرف محتاج للتاني، لا. سورة الفرقان قرأت بحرف معين، هذا الصحابي الذي قرأها ما يحتاجش للأحرف الأخرى. وهذا هو الشيء الصحيح لابد يقره العقل. هو مش محتاج للأحرف الأخرى. وبرضه غيره لما قرأ بحرف آخر مش محتاج الأحرف الأخرى. ليه؟ لأن كل حرف قائم بذاته في معنى السورة وفي طريقة قراءته. The number of أحرف is exactly 7, not more, not less. ليه بقى قال الحتة دي؟ لأنه في روايات في مسند الإمام أحمد، بعض الروايات بتقول إن هم 3 أحرف، وفي روايات بتقول إن هم 10 أحرف، وهي كلها روايات الضعيفة. سابع حاجة من الخصائص إن إيه؟ The revelation of the Quran in 7 أحرف started in Medina after the Hijrah. قراءة القرآن بالأحرف بدأت من الإيه؟ من المدينة مش من مكة. ليه؟ لأن كل الروايات بتقول إيه؟ بتقول إنه الرسول صلى الله عليه وسلم جاله مش عارف إيه كان في المسجد، وفلان اللي هم بعد الهجرة عمل كذا. فكلها بتقول إيه؟ كلها كانت في المدينة. In one of the narration, the phrase while the prophet was on the outskirts of Medina. لما كان الرسول صلى الله عليه وسلم في أطراف المدينة حصلوا اثنين بيقولوا كذا، أو واحد قالوا يسألوا عن إيه؟ عن قراءة من القراءات وهكذا. A last benefit that can be inferred from these hadiths is that the concern shown by the companions in the preservation of the correct recitation of the Quran. ده بيدلنا على إيه؟ بيدلنا على إن إحنا مطمئنين كويس قوي الحمد لله إن الأحرف كلها اتسجلت وكلها بقيت في القرآن، مفيش حاجة منها راحت. وإلا فلما كانش عند الصحابة لو كانوا مشكين قوي إن هم إيه إنه يحفظوا هذا الكلام، كان لو عمر سمع أي قراءة تختلف ولا كان همه. لكن ده جاب الراجل كده هو من رقبته وعلى الرسول صلى الله عليه وسلم علشان يشوف يفصل هذه المسألة.
وبرضه ايه الشيء اللي حصل فيه عند ابي بن كعب، لغايه ما فهم ليه ده اللي حرصهم على انهم ايه، على انهم ولو كانوش حريصين اصلا ما كانوش حفظوا القران وعرفوا الفروق، ما كانوش حتى عرفوا الفروق. طيب الأحرف الحقيقة كانت اتقالت فيها روايات كثيرة وآراء كثيرة وصلت حتى إلى 35 opinions. لكن الآراء والمشكلة الحقيقة في مسألة الأحرف أنه لا يوجد رواية تعرفنا ما هو معنى الحرف، فاختلفت فيه الآراء إلى حد هذا. فكل اللي احنا عايزين نعمله إيه؟ إنه من ال 35 رأي أو خلافه دول نحذف كل ما لا يطابق العقل ولا الشرع، نحذف كل هذه الروايات ونقصرها على حاجة. كل هذه الروايات صفيت في النهاية على إيه؟ those opinions which have no basis whatsoever. الروايات اللي هي ملهاش أي أساس من الصحة وما يجبش إن أنا ألتفت إليها خالص. زي إيه؟ زي لما أقول لي 7 أحرف هي 7 different categories of texts. For example, constrained and unconstrained، مطلق ومقيد، general and specific، ولiteral and metaphoric، وناسخ ومنسوخ. أقول له هذا الكلام مفروض من أول لحظة. ليه؟ لأن ده أنا محتاج الجنرال العام والخاص محتاجهم الاثنين في الآيات. ما أقدرش أستغني عن إيه؟ عن ده. فكنت تقول لي الجنرال حرف والسبيسيفيك حرف، لا. الحروف كل واحد فيها بيستغنى عن الآخرين. حاجة بذاتها، فاصلة بذاتها. ما ينفعش أقول كونك تقول لي ناسخ ومنسوخ، الله، طب ما أنا محتاج الناسخ والمنسوخ عشان أعرف أنه اللي كان الأول وأنه اللي كان الآخر وإيه اللي نسخ إيه. لازم أعرف كده. والمطلق والمقيد برضه نفس الحكاية. أو إنها بتقول لي إيه؟ إن ال7 أحرف ديت هي levels of knowledge or 7 degrees of meanings to each verse. الصوفية هم اللي قالوا لي هذا الكلام. معنى كده إن إذا كانت 7 levels of knowledge يعني معناه إن في ناس هتعرفها وناس ما تعرفهاش؟ لا. لا، ما ينفعش. وإلا ما يبقاش الرسول صلى الله عليه وسلم بلغ كل ما أنزل إليه. أو 7 different branches of knowledge. زي إيه؟ هتشوفوا بقى كمان برضه ده برضه يعني أكثر يعني إيه بعداً عن العقل. 7 different branches of knowledge such as توحيد، شريعة. توحيد وأنا لما هاخد التوحيد ده أنا محتاج في الجميع. يبقى إذا كان ده بيمثل لي حرف، إزاي ده ناس هتعرفه وناس ما تعرفش التوحيد؟ طبعا هذا الكلام لا يكون على الإطلاق. All these opinions contradict the purpose of أحرف, namely to make the recitation of the Quran easier for the Ummah. Also, there is no proof for the opinions and they contradict common sense. They contradict common sense. ملهاش أي أصل. فلا بد إن أنا إيه؟ يعني أضرب بها عرض الحائط. اثنين بقى those opinions which have some apparent basis but are weak opinions. فيها يعني شيء فيها اعتبار لكنها كلها روايات ضعيفة وبرضه لا تستقيم. فمثلا إيه؟ These أحرف are 7 different ways to pronounce the words without actually changing the letters. نفس الكلمة هي دي يعني الكلمة هي بس إيه؟ بس النطق بتاع القبيلة غير نطق القبيلة الأخرى. زي ما قلت لكم مثلا في حاجة اسمها الكشكشة أو حاجة فيها السأساءة أو الكلام ده كله. لسان القبيلة نفسه بيقول الكلام ده. أنا لغاية حاضرنا هذا والله أنا عندي يعني واحد في المسجد، عندي في المسجد اللي هو في عند البيت، وما اعرفش دمياطي ولا ايه، مش عارف، بيدخل الكاف في كل حاجه، والله العظيم.
يعني ايه؟ فاهو دي طريقه في الايه؟ طريقه في الكلام، طريقه في النطق. فعشان كده هم اقترحوا ان ايه؟ ان يكون ايه؟ الحرف هو however this opinion contradicts the variations in words that occurs in the Quran. ده ضد ايه؟ ضد الفاريشن في الوردز اللي جت في القراءات. يعني على سبيل المثال مثلا في قراءه منهم كالعهن المنفوش وقراءه كالصوف المنفوش. فدي اختلاف في الكلمه مش اختلاف في النطق. يبقى دي طبعا ضد هذا الكلام. بص يعني مش اختلاف في المعنى. بص لو كلامهم ده صحيح وما بيقول لك ايه؟ بيقول لك الكلمه هي صح. الكلمه صح بحروفها هي صح، بس الاختلاف في ايه؟ في طريقه نطقها. ايه اللي جاب العين للصوف؟ ما هقول لك اهو. فهنا الرد على هذا الراي بيقول ايه؟ بيقول والله اذا كان هذا صحيح فكنا راينا الكلمات بتاعت القران واحده ما اختلفتش في القراءات، لان بعض القراءات كالعهن المنفوش واخرى كالصوف المنفوش. ده اللي بيضعف رايي يعني. انتوا رايكم بتقولوا ايه؟ الكلمه واحده بس النطق مختلف. لا، احنا عندنا كلمات مختلفه اهو. ايوه. فاذا ده لا ايه؟ لا برضه اثنين. الراي الثاني من هذه المجموعه بيقول ايه؟ بيقول the أحرف are 7 types of verses in the Quran اللي هي ايه؟ الapparent والcommand والrecommendation والspecific والparticular والgeneral and variable. كل دي هيئة حاجات محتاجة لبعضها، فما اقدرش ايه اقول ان الأحرف هي كده. ثالث حاجة similar to the above and also based on weak hadith, the different types are commands and prohibitions, promises and occurrences, halal and haram, clear and ambiguous. ايه الكلام ده؟ طب معناه لو كل واحد زي ما يقول الرسول صلى الله عليه وسلم قرأ فيه فهو صحيح، ممكن اخذ الحلال بس واخلص به يبقى هو ده الحرف، والحرام يبقى في حرف ثاني، والكوماند يبقى في حرف ثالث، والبروهيبيشنز يبقى في حرف. لا، ما ينفعش هذا الكلام، ما ينفعش هذا الكلام. اللي الدليل على واللي بيضحك معظم هذه الاراء ايه؟ هو اختلاف القراءات. اختلاف القراءات وانه ايه؟ انه في القراءات كلمات مختلفه، وليس اختلاف الكلمات في القراءات عشان تبقوا عارفين. ليس اختلاف الكلمات في القراءات واختلاف في المعاني، لكنها في النهايه هتديني معنى واحد لازم. يعني مثلا على سبيل المثال لما اقول ايه؟ جنة تجري من تحتها الانهار او جنات تجري من تحتها الانهار، دي قراءة ودي قراءة، والقراءات جزء من الاحرف زي ما احنا هنشوف. مثلا لما اقول ايه؟ لما اقول تقديم وتأخير، برضه هذا الكلام هيجي لنا بقى في الايه؟ اللي هي those opinions which have strong evidences، واللي احنا هنحاول عليه. نشوفها بتقول ايه؟ اول حاجه فيها بيقول ايه؟ يبقى دي اللي هي هناخد منها النهايه بقى، يعني ايه معنى حرف؟ اول حاجه، اول راي وهو راي قوي الحقيقه وهو الراي اللي بعده. اما الراي الثالث في المجموعه دي فهو راي مرجوح. الراي القوي بقى بيقول ايه؟ the 7 أحرف refer to the 7 dialects اللي هي لغات of the Arabs prevalent at the time of the Prophet. Each of these dialects belongs to a tribe among the Arabs. طب أيام الرسول صلى الله عليه وسلم كان في 7 قبائل مهمة جدا أو كبيرة جدا هي اللي بتكون العرب، اللي هم ايه؟ قريش وهزيل وتميم وهوازن وثقيف وكنانة ويمن. دولت 7 قبائل أساسية. نزل القرآن ب7 أحرف عشان كل قبيلة من دول تجد في القرآن سهولة لقراءته. يبقى قراءة قريش غير قراءة هزيل، غير قراءة تميم، غير قراءة هوازن، غير قراءة ثقيف، غير قراءة كنانة، غير قراءة يمن. ودي